أهلا بكم في قناتكم Just for You. سأحدثكم اليوم عن موضوع مثير للخوف والرعب، وهذا الموضوع عن بقعة مائية اختلفت حولها الآراء، ورويت عنها الكثير والكثير من الأساطير المخيفة، ونسجت حولها العديد والعديد من الحكايات التي تذهب بنا أحيانا إلى الخيال الأسطوري الذي يأخذنا إلى وحش عملاق يسكن هذا المكان ويبتلع كل شيء، مكان تسكنه قوى شيطانية تدمر كل من يقترب منه. فماذا يحدث في هذا المكان المثير للرعب؟ مثلث برمودا أو مثلث الشيطان. كان وما زال مثلث برمودا مصدر للعديد والعديد من القصص والخيالات، بعضها سقط في بحر الأساطير والخيالات، والبعض الآخر حاول العلم الوصول إلى حقيقته ووضع نظريات علمية حاولت حل رموز هذا اللغز الكبير. نسجت حول مثلث برمودا العديد والعديد من الأساطير والحكايات، فالبعض اتجه لوجود وحش ضخم في هذه المنطقة قادر على ابتلاع كل شيء يمر في هذه المنطقة، والبعض الآخر أرجع هذه الظاهرة إلى وجود قوى شيطانية في هذه المنطقة تبتلع كل من يمر فيها. كذلك ذهبت بعض الآراء إلى وجود كائنات فضائية في هذه المنطقة. هذه الكائنات لها دورها الكبير في اختطاف كل ما يمر بهذه النقطة والذهاب به إلى أماكن غامضة لا نعلمها، ولكن البعض أرجع هذه الأماكن الغامضة إلى كوكب المريخ. نعم، كوكب المريخ. نحن الآن أمام قصص وأساطير مرعبة نسجت حول هذا المكان الغريب والمثير للخوف، أمام سفن اختفت وطائرات أيضا لا نعلم أين هي إلى الآن، أمام أشخاص اختفوا ورحلات عبر الزمن، وأيضا مخلوقات أسطورية في هذه المنطقة المثيرة للخوف والرعب. مثلث برمودا أو ما يعرف باسم مثلث الشيطان. يعد مثلث برمودا أشهر بقعة مائية على كوكب الأرض، ويقع على سواحل فلوريدا الأمريكية في الجزء الغربي شمال المحيط الأطلسي. يحدد هذا المثلث 3 مناطق: برمودا وفلوريدا وبورتوريكو، وترتبط هذه المناطق بمسافات متساوية تصل إلى 1500 كيلومتر تقريبا، مما جعل شكل هذه المنطقة كالمثلث متساوي الأضلاع، وتبلغ مساحته الإجمالية 1,000,000 كيلومتر مربع. وسمي مثلث برمودا بهذا الاسم نسبة إلى جزر برمودا التي تبلغ 300 جزيرة، المأهول منها فقط 30 جزيرة. وارتبط هذا المثلث بالكثير والكثير من الحوادث، من اختفاء سفن وأيضا طائرات، قصص إلى الآن لم يستطع العلم إيجاد تفسير لها. وكانت بداية قصص الرعب حول هذه المنطقة على يد الرحالة كريستوفر كولومبوس الذي اكتشف الأمريكتان. ففي عام 1492 وصل الرحالة كريستوفر كولومبوس إلى أقرب نقطة من مثلث برمودا، وهناك لاحظ وجود نشاط هائل لمستطيل. وعلى الرغم من مجيء كريستوفر إلى مثلث برمودا إلا أن اكتشافه رسميا كان بعدها ب400 سنة، تحديدا مع حادثة السفينة روزالي الفرنسية، وكان ذلك عام 1840. وكانت تلك الحادثة هي بداية للعديد والعديد من القصص المرعبة حول هذه المنطقة. وما حدث للسفينة روزالي أمر غريب ومثير للخوف وأحيانا إلى الدهشة، فقد اختفت تماما، وبعد البحث المضني عنها وجدوا السفينة خارج تلك البقعة الملعونة، ولكن اختفى كل طاقمها. وفي عام 1872 وقعت حادثة أخرى، هي حادثة السفينة ماري سيلينت، والتي كان على متنها أمهر البحارة. فقد اختفت تلك السفينة أيضا وعثر عليها بعد ذلك، ولكن أيضا اختفى كل بحارة السفينة، تاركين الحيرة والغموض لدى الجميع. ومن أبرز الحوادث التي أثارت ريبة ودهشة الجميع ودارت حولها العديد والعديد من التساؤلات هي حادثة السفينة USS سايكلوبس،
ففي أثناء الحرب العالمية الأولى تم اختفاء السفينة تماما وكل طاقمها الذي يصل إلى أكثر من 300 شخص، وتعد هذه الحادثة هي الأكبر في تاريخ الولايات المتحدة الأمريكية. وكانت آخر رسالة وصلت من طاقمها أن الطقس جيد ولا توجد أي عوائق وكل شيء على ما يرام. ولكن فجأة اختلفت كل الأمور وتعددت الروايات في ذكر أسباب هذه الحادثة. البعض أرجعه إلى وجود وحش هائل عملاق في تلك المنطقة اختطف هذه السفينة، والبعض الآخر أرجع الأسباب إلى وجود كائنات فضائية اختطفت تلك السفينة بمن عليها وذهبت بهم إلى أين لا أحد يعلم. وازداد الأمر غرابة، ففي عام 1945 أقلعت الرحلة رقم 19 من المحطة الجوية للبحرية الأمريكية بولاية فلوريدا الأمريكية، وكان السرب مكون من 5 طائرات كلهم قاذفات قنابل بقيادة الملازم جارث تايلر في مهمة تدريبية. وبعد الإقلاع وجد قائد السرب نفسه ضائعا في الجو، وكلما حاول الذهاب إلى الشاطئ وجد نفسه يعود للبحر مرة أخرى. ومع حلول الليل اختفى السرب المكون من 27 طيار، وبعد ذلك تم إرسال 300 سفينة وطائرة للبحث ولكن دون جدوى. وكانت آخر كلمات تلقتها أجهزة الاستقبال من الطيار: لا أعرف أين نحن الآن. وفي عام 1812 استيقظت الولايات المتحدة الأمريكية على خبر غريب وفريد من نوعه، وهي اختفاء السفينة التي تقل ابنة رئيس الولايات المتحدة الأمريكية ثيودور بول أنيستون. والبعض أرجع سر الاختفاء إلى مثلث برمودا، والبعض الآخر إلى قراصنة قاموا بالاعتداء على السفينة وأخذ كل من بها. ولكي نقترب شيئا فشيئا من حقيقة مثلث برمودا، علينا نتبع الأساطير التي نسجت حول المكان والقصص التي أثيرت حول هذا الأمر. الأسطورة الأولى، وهي وجود مدينة أطلانتس المختفية في قاع مثلث برمودا. هذه المدينة بها أهرامات استخدمها سكان أطلانتس لتوليد الطاقة، والبعض أرجع أن هذه الأهرامات تأخذ بطاقتها كل ما يمر في هذا المثلث وتذهب به إلى أماكن لا نعلم. الأسطورة الثانية، يقال أن قاع مثلث برمودا هو جزيرة الشيطان، أو المكان الذي سيخرج منه قوم يأجوج ومأجوج في نهاية الزمن، وأنهم يأخذون كل الطائرات والسفن التي تمر بهذه المنطقة. الأسطورة الثالثة، وهي تعزز أن منطقة مثلث برمودا كانت منطقة دخول وخروج للعديد والعديد من الكائنات الفضائية، وبالتأكيد هذه الكائنات لها قوة خارقة. الأسطورة الرابعة، وهي السفر عبر الزمن. والسفر عبر الزمن كان دائما مادة خصبة تضمنتها العديد والعديد من المسلسلات والأعمال الدرامية، ولكن هذه الفرضية تجد مناخا مناسب لها في مثلث برمودا لا أحد يعلم. الأسطورة الخامسة، وهي تفترض وجود وحش ضخم يسكن قاع مثلث برمودا، وقد اختلفت الآراء بين أنه حبار ضخم يقوم بابتلاع السفن التي تمر هناك، وبين أنه كائن ضخم لا أحد يعلمه يقوم بالتهام كل ما يمر هناك. والغريب في الأمر أن كل فرضية افترضناها تؤكد أنه توجد كائنات تعيش معنا، كائنات ومخلوقات غريبة ومثيرة للدهشة. وقد استطاع العلماء بالبحث والتدقيق التوصل إلى أنه توجد أهرامات في منطقة مثلث برمودا، وبعد أخذ عينات صخرية من هذه الأهرامات تم إثبات أنها شيدت قبل 200,000 عام، وأنها غمرت تماما بالماء قبل 50,000 عام. كما توصل العلماء إلى وجود حفر ضخمة ينبعث منها غاز الميثان، وأن غاز الميثان له أثر كبير في غرق السفن والطائرات في مثلث برمودا، وذلك لأن الميثان يؤدي إلى انخفاض كثافة المياه مما يؤثر على حركة السفن وينتهي بها الأمر إلى الغرق. وقد اكتشف العلماء وجود حفر ضخمة في هذه المنطقة، وأن هذه الحفر
نتيجة انفجار غاز الميثان، وأن الحرارة المتولدة عن انبعاث هذا الغاز تؤدي إلى انخفاض منسوب المياه، الأمر الذي يؤدي إلى غرق السفن. ولكن إذا كان هذا يحدث للسفن، فما الذي يؤدي إلى اختفاء الطائرات؟ وهذا الذي يقودنا إلى الفرضية الثانية، وهي فرضية السحب والغيوم التي تعلو مثلث برمودا. تلك السحب التي لها قوة القنبلة، وهذه السحب تتفاعل مع بعضها البعض، مما يؤدي إلى إحداث دوامات تؤدي إلى عرقلة الطائرات وتحطيمها. وكذلك توصل العلماء إلى أن قوة الأمواج في هذه المنطقة، والتي تصل إلى أكثر من عشرات الأمتار، هي التي تؤدي إلى ابتلاع السفن هناك. كذلك أكد العديد من الطيارين إلى أن تحطم الطائرات في مثلث برمودا يرجع إلى ازدياد الرحلات إلى تلك المنطقة، وأن كثير من الحوادث حدثت خارج مثلث برمودا ونسبت له. وأيضا يفترض الكثير أن القرصنة على السفن تكون السبب وراء تلك الحوادث، لا أكثر ولا أقل. كذلك يرجع البعض تلك الحوادث إلى الأخطاء البشرية القاتلة، وأنها السبب وراء هذه الحوادث. وهناك رأي صادم للعديد من العلماء أنه لا يوجد أصلا لغز يعرف باسم مثلث برمودا، وأن كل ما حدث هو من نسج الأعمال السينمائية والصحف التي تبحث دائما عن الشهرة فقط. وعلى كل حال، هذه آراء لابد من أخذها في الاعتبار واحترامها، ولكن لابد أن لا نتجاهل أبدا أن مثلث برمودا مكان مثير للدهشة والخوف، ومادة خصبة تجذب العلماء وكل من يحاول الاهتمام بالأساطير المثيرة. حاولنا البحث عن المعلومات التي توضح حقيقة المثلث الذي شغل تفكير الكثيرين، واللغز الذي حير كل من حاول فهمه. ولكن هل يا ترى توصلنا إلى حقيقة واحدة يجتمع عليها الجميع؟ لا أحد يدري. كان هذا هو موضوعنا اليوم. نرجو أن نكون قد أسعدناكم، وأن نكون عند حسن ظنكم بنا، وذلك بتقديم ما يفيد الجميع من موضوعات شيقة تحوز اهتمام الكثيرين. إذا عجبكم الفيديو نرجو منكم الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو ومشاركته مع مواقع التواصل لكي يصلكم منا كل ما هو جديد.